السلام عليكم، مساء الخير عليكم في حصة جديدة من أخبار في دقائق. اليوم كما راكم تشوفوا هذه الخلفية اللي راه مورايا هي صورة لمقال موقع شروق أونلاين وين وضع عنوان كله كذب وبهتان، وغادي نبين لكم علاش هذا العنوان كذب وبهتان. يقولون في هذا العنوان بالصور معارك الجرجرات تحت عدسة الإعلام الدولي لأول مرة. نشر إعلاميون دوليون، هذه جريدة الشروق أو موقع الشروق أونلاين، صورا للمعارك الدائرة بمنطقة الجرجرات لأول مرة بعد تكتم النظام المغربي وإعلامه على وجود عمليات عسكرية بالمنطقة. ونقل الإعلامي الإسباني بابلو غوميز بيربينا على صفحته على صفحته الرسمية عبر الفيسبوك صور لتوغل الوفد الإعلامي داخل المنطقة. يعني هادو جاو لو 12 ولا لو 11 أكتوبر، اليوم رانا لو 16 أكتوبر، جاو لتيندوف وقال لك باللي نقل الإعلامي على صور لتوغل الوفد داخل المنطقة، يعني القرقارات. شو تبعوا مليح واش راه يقول هذا الموقع اللي راه يكذب في العلن، يكذب بشكل فاضح. وقال يعني هذا الصحفي الإسباني: نحن في المنطقة العسكرية السادسة بالصحراء الغربية، قريبون جدا من الجدار الذي يفصل بين الأراضي التي يحتلها المغرب وما يسميه الصحراويون المنطقة المحررة. وهنا في الصفحة نتاعه: Nous sommes dans la 6e région militaire du Sahara occidental, très proche du mur qui sépare les territoires occupés par le Maroc de ce que les Sahraouis appellent la zone libérée. هذا الجيش الصحراوي أو هذه حركة بوليساريو الإرهابية دايرة نواحي عسكرية كما النواحي العسكرية عندنا في بلادنا. هذه الناحية العسكرية السادسة ماشي هي القرقارات، هذه الناحية العسكرية السادسة سي أقصى الشمال الشرقي، أقصى الشمال الشرقي للصحراء المغربية، واللي هي قريبة من منطقة المحبس. سيتادير هذا الشو اللي كتب هذا المقال، هذا اللي كتب هذا المقال بداها بكذبة، والصحفي اللي نقل عليه ما قالش باللي رانا في القرقارات، قال رانا في لا ريجيون لا 6e ريجيون نتاعها. وغادي نبين لكم الصور نتاع هاد اللي حطوهم في الصفحه نتاع هذا الصحفي الاسباني اللي سي نورمال خالص، غادي تيكي من عند لي ميليتير، واللي في الموقع الشروق اونلاين. وقال اضاف: تمكنا من التحقق عن البعد الحقيقي للصراع من المنظور الشخصي الأول، وهذه المرة الأولى التي يصل فيها وفد دولي إلى هذه المنطقة منذ وقف إطلاق النار قبل عام. وين راه هذا وقف إطلاق النار قبل عام؟ باش تعرفوا باللي يكتب هذا المقال ما يعرفش ميم با يصيغ مقال. أصلا قبل عام تم خرق إطلاق النار من طرف هذا التنظيم أو هذه الحركة الإرهابية. وكشف، يقول هذا اللي راه كاتب هذا المقال في الشروق اونلاين، وكشف الاعلام الاسباني ان هنالك اطلاق نار بالمنطقه، قائلا: راينا اطلاق نار من عيار كبير على الجانب والاخر على الحائط، وهذا يتعارض مع روايه المملكه المغربيه التي تنكر وجود نزاع مسلح، والتي شجعت على فرض حظر على المعلومات حتى لا تعرف حقيقه ما يحدث هنا. ودعا الناشط الإسباني المجتمع الدولي على وجه الخصوص الحكومة الإسبانية إلى التحرك، قائلا: إن الصراع يتصاعد، وإن لم يفعل أحد شيئا فقد نواجه قريبا مأساة إنسانية. ألور الشروق أونلاين هنايا نقلت كذبة حطتها في عنوان، والصحفي اللي نقلت عليه ما قالش باللي كنا في القرقارات. ما بين تيندوف والقرقارات على الأقل 3 جور بار فواتور، 3 أيام بالسيارة باش يلحقوا، ومستحيل أنهم يصلوا الآن إلى منطقة القرقارات. بوق النظام جاي يكذب كذبة ما عرفش كيفاش يصيرها، جاي يكذب كذبة ويصور للناس على أن هذا الوفد الإعلامي الإسباني راه تنقل للقرقارات
وراه صور معارك وراه صور. هما مشاو فقط اقتربوا ومشي بزاف، يعني على خاطر المسافه شويه قصيره ماشيش طويله بزاف من الجدار الدفاعي، وشافوا عمليات اطلاق نار ما توصلش ميم با للجدار، ما توصلش ميم با للجدار اللي هو جدار حصين. ونزيدكم حاجه اخرى وغادي تشوفوها في الصور، اللي يقول باللي كاين حرب وهادو صحفيين وين راهم لي كاسك، وين راه لي جيلي اونتي بال، كون كاين حرب نيشان وكان كاينه حرب نيشان نورمالمون يلبسوا هذوك لي جيلي اونتي بال ويديروا لي كاسك على ريسانهم، يعني هادو كانوا تحسب رايحين في رحله تاع صيد، راهم ماشيين يحوسوا ومشاو زربعوا في واحد لا فيديو القرطاس ولا رصاص في الارض زعما كوم كوا راه كاين الحرب وراه كاين. هؤلاء صحفيين لقاو نظام سفيه يبدل في اموال الشعب، قالوا حنايا هذه فرصتنا ندوا من عندهم الدراهم ونسوقوا للاكاذيب وحنا رانا رابحين وهما ما غادي يربحوا والو. وكان راح للقرقارات هذا الصحفي، كان يقول باللي رحت للقرقارات لكن ما راحوش للقرقارات وما يقدوش يروحوا للقرقارات، ما يقدوش يروحوا للقرقارات. والكذب اللي راه يمارسه هذا الموقع اللي للاسف يمشي منبطحا على بطنه من اجل اموال الاشهار العمومي، يكذب بشكل يخلي المتابع يندهش من حجم التناقض اللي موجود بين العنوان معارك القرقرات، شلا بروباغوند نتاع هاد النصابين، هاد الاعلام النصاب والكذاب، لا بروباغوند، واللي هذاك الصحفي الاسباني ما قالهاش اصلا، قال حنا مشينا للناحيه السادسه اللي هي قريبه المخيمات تندوف، وقال شفنا هذوك تيراو سي نورمال تجاه هذاك الوفد ولا بدي يدير ديك المسرحيه لخاطر ما يقدوش يقربوا للجدار بشكل فعلي، يتم سحقهم. اللي يقترب من الجدار يتم سحقه من طرف القوات المسلحه الملكيه المرابطه في الجدار المحصن اكثر بعشرات المرات مما كان عليه بدايه التسعينات. وهذا الاعلام اللي جابته السلطه، يعني النظام الحاكم، رسلت له اربيس 330 وجابوه من مدريد حتى لتندوف وخسروا عليه الاف او عشرات الالاف الايورات من اجل فقط اظهار للعالم، زعما قال باللي كاين اعلام دولي وراها كاينه حرب فعليه. ما كانش حرب فعليه، لا توجد حرب فعليه. هناك اعتداءات تقوم بها حركه بوليساريو الارهابيه، تضرب في اتجاه الجدار، اتجاه الجدار دون ان تحدث اي شيء، بل وان ضرب نتاع هذاك في اغلب الاحيان ما يوصلش الجدار الدفاعي لانهم بعيد عليهم وما يقدوش يقتربوا 30 او 40 كيلومتر على الجدار، لان سيتم سحقهم قبل ان يصلوا الى ذلك الموقع. اذا انا بغيت نوضح من خلال هذه الكذبه اللي كذبها اليوم موقع الشروق اونلاين انه هذا الوفد الاعلامي لم يتنقل الى القرقرات لانها بعيده اكثر 2700 كيلومتر، بعيد بزاف، ما يقدوش يوصلوا للقرقرات. واصلا القرقرات كمنطقه خلاص ما بقاش منطقه عازله، تم بناء جدار جديد وتم يعني الحاقها، يعني ما بقاتش المنطقه نتاع القرقرات فيها زون طونطون وين يقدروا يوصلوا كما كانوا يوصلوا في 2016 و 2017 ومشاو شموا شويه بحر وشافوا الدنيا في دايره وشافوا المحيط، حرموها على ارواحهم، عمرهم ما غادي يعاودوا يوصلوا الى منطقه القرقرات. اذا عليك ايها الشروق ان تتوقفي عن الكذب الفاضح وان لا تغالطين الراي العام، واخطيك من هذا الكذب اللي يبان انه كذب في المقال، في لو كونتون، يعني تكذبي في العنوان وفي المقال يبان باللي الكلام نتاعك ماهوش هو نفس الكلام اللي موجود في العنوان. تقولي القرقرات وهذاك الصحفي يقول الناحيه السادسه، واللي بغى يتاكد يشوف كيفاش يسموا هاد حركه بوليساريو، كيفاش يسموا النواحي نتاعهم.
هذه الناحية السادسة هذه اللي قريبة للمحبس. أكتفي بهذا القدر وأضرب لكم موعدا آخرا في حصة أخبار في دقائق. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.